السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم من جديد في القناة تاعنا. ما تنساش j'aime واشتراك في القناة. خلونا نشوفوا جديد اتحاد العاصمة كما شفتوه في العنوان خوتي، المستقدمين حتى الآن، وراه نحكوا على اللي قريب من الإمضاء حتى المجددين خوتي ولي في الانتظار تجديد. نبداو بالمستقدمين الجدد حتى الآن: صوفي كمال، شيراني جوبا، فتوحي إسلام، كاين سيكو كوناتي. خاوتي في هذو كاين زوج صفقات جيدة جدا، فتوحي إسلام وسيكو كوناتي، لا بأس بهم. نزيدو نروحو لقريبين من الإمضاء خوتي: عمر مبارك لاعب مولودية البيض، لاعب ممتاز في وسط متوسط الميدان، هو خوتي لاعب روعة. وايضا عندنا قيبو عبد القادر قارب من الامضاء، لاعب وجده. هذا خوتي راح يديروا المستحيل هما باش يزيد يجدد، و même الاتحاد العاصمة راه يدير في المستحيل باش تجيبو، وان شاء الله هذه الصفقة راح تتم. صفقة ما شاء الله خوتي، لاعب فنان ينشط على الجناحين، كما ثان يحسن اللعب كصانع العاب. اذا صدقت هذه خوتي احسن صفقة راح تكون الاتحاد العاصمة هو قيبو عبد القادر، ان شاء الله تصدق. نروحوا للمجددين خوتي: شيتا اسامة، بنزازا ابراهيم، اسماعيل بالقاسمي، وعندنا الوصيف وبن بوط في الانتظار التجديد. ان شاء الله الادارة تعمل على هذو الزوج يديروا تجديد، parce que لاعبين روعه ما شاء الله. الوصيف كيما نتمنى له الاحتراف، نتمنى له يبقى في اتحاد العاصمة، هذه هي، لاعب من طراز الرفيع. وكاين خوتي نسيت باش نحكي لكم على اشاعات راهي تدور على بن شيخ. بن شيخه راهم يقولوا بلي رايح الوداد رسميا. ما ديروش اشاعات، حاجة مش رسمية خوتي، ما تكثروش الهضرة وما ديروش اشاعات. راه على رحيل المدرب. والسلام عليكم خوتي.